عندما تعطيك الحياة فرصة للانتقام فانتقم، وخاصة في المجال الرياضي. الكلام دوت علشان خاطر لأول مرة في مجلس إدارة النادي الأهلي بيتعامل بالمنطق ده. في إيه؟ الأهلي قرر إن هو يشترك في كأس العالم للأندية في كرة اليد بصفته الفريق المضيف للبطولة أو صاحب البلد المستضيف، في حين إن هو حامل اللقب. لو كان دخل كحامل لقب كان الزمالك دخل على اساس ان هو المستضيف. فالحمد لله ان مجلس اداره الاهلي بجد اتعامل مع الموضوع دوت صح وانتقم صح. الكلام ده جه امتى؟ الكلام ده جه بعد ماتش الزمالك وبيراميدز بيوم واحد، يوم واحد بالظبط كان فرق. ودلوقتي كل صفحات الزمالك وكل اعلاميين الزملكاويين وكل اللي كانوا براحتنا وبمزاجنا وايه يعني مفيش مشكله، عايزين دلوقتي الاهلي يتعامل كفريق فير. ودلوقتي المذيعين اللي كانوا على قناه الزمالك يقولوا الاهلي ما بيمثلش غير نفسه وما بيمثلش مصر وكلام بلا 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 دوت، جم دلوقتي وعايزين فين مصر وفين مصر وفين الاخوه وفين الصداقه وفين البلا بلا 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 ده. الحمد لله الحمد لله ان الاهلي وادارته عملوا الموقف ده، ان الاهلي قرر ان هو يرد القلم للزمالك، ومش قلم واحد، ده كده بقوا قلمين 3 4 5. شكرا لمجلس اداره النادي الاهلي على اساس ان هم هيفضلوا متمسكين بالقرار دوت وما يحصلش اي ضغوط خارجيه او داخليه، يعني على حسب الضغوط اللي هتحصل. يا ريت مجلس اداره النادي الاهلي يفضل متمسك بقراره ويفضل مصمم ان هو هيدخل على ان هو المستضيف للبطوله او المضيف للبطوله، المستضيف للبطوله بدلا من حامل اللقب، ويهدي الترشح لفرقه الترجي على اساس ان هي صاحبه المركز الثاني. صباح الخير يا اهلاوي.